انا الثالث، انا الثالث، انا الثاني. مش غيري مشتاق ليكي، انا اللي عليكي مشتاق. ماما. الو، كيفك حبيبي؟ شو يا حبه؟ ليك ماما، معنا دقيقة بس. كثير غنيت حلو، كثير شخصيتك حلوة، العالم كلها حبتك. okay. وانت مصدق حالك انه انت عم تركض على اللقب ولا لا؟ بلا بلا، ليش؟ ايه برافو، دلك هيك، اهتم بحالك وانت عم تطلع مثل ما قالت لك اليوم مدام ماري، درجه درجه. كلنا وراك امي، وكثير كل يوم احلى من يوم، كل العالم عم بتدق لي انه شو تغير رافائيل، شو متحلى صوته. ما بتعرفون عالم، ما بتعرفون يعني؟ عالم ما بنعرفهم وبنعرفهم ومن العالم كله، الكله، انت بتعرف. ماشي، انت منيحة؟ انا بحبك كثير. وبي منيح؟ كله كله بجن. البابا امبارح راح لانه اضطر عنده شغل. okay. بيسلم عليك كثير، وكلنا مناح وكلنا على طول بسيرتك، وكلنا 24 على وبعدها ولعانه ولا خفت الوطأة ولا زيادة؟ كثير اكثر من قبل، هلا في ناس ما بنعرفهم صاروا عم يحكونا. ماشي. okay، كفي ماما، انتبه لدرسك وصدق حالك انه you can do it. ليش مبين انه I can do it يعني؟ لا. يا ما بيأثر. الو حياتي دودي، كسرت الدنيا امبارح. بتهزري؟ ايه القمر ده؟ كانت حلوة يا داليا؟ ايه القمر ده؟ غنيتي حلو جدا جدا، وحضوري شكلك كان حلو قوي وكسرتي الدنيا حبيبتي يا دودي. وهرجع تاني اقول لك يا هايدي، كل الناس اللي بعتت لك هدايا قولي اسمهم عشان خاطري، عشان خاطري. انا جالي هدايا كتير قوي. قولي ورقة وتوريها للكاميرا. انا قلت الاسامي. تشكري ال fans طول ما انت ماشية، عندك fans كتير جدا بجد يا داليا، وانا بكلمهم كلهم وكل الناس بتوعك محترمه، عايزاكي تكسري الدنيا، انت ستار اكاديمي، فاهمه؟ ماشي يا دودو، حاضر. وحشتيني قوي. ركزي في ال éval يا هايدي والتمثيل، ابوس ايدك. خليكي مع رافائيل وسلمي لي عليهم كلهم. حاضر.